مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد. في هذا الفيديو سوف نشرح طريقة حياكة طقم بيبي كامل لعمر 6 أشهر. سوف نتكلم أولا عن الباترون. الباترون مؤلف من نمطين متعاكسين. النمط عبارة عن 6 غرز. نبدأ بشرح رموز الغرز. الغرزة رقم 1 غرزة الطرف نرمز لها بالدائرة السوداء. الغرزة رقم 2 غرزة أمام نرمز لها خط عمودي. الغرزة رقم 5 غرزة اختصار أي اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الغرزة رقم 6 غرزة آجور نرمز لها بالدائرة الفارغة. الغرزة رقم 2 في السطر الثاني غرزة خلف نرمز لها خط أفقي. سوف أستخدم في الحياكة هذا النوع من الخيوط القطنية الخاصة بالأطفال، وهو خيط صيفي، بالإضافة إلى الإبر رقم 2.5. نبدأ أولا بإنشاء سطر من الغرز. أنشأنا هنا 50 غرزة. نبدأ بحياكة أسطر نمط غرزة أمام غرزة خلف. أنهينا حياكة 5 أسطر. في السطر السادس سوف ننشئ فتحتين للأزرار. نبدأ أولا بحياكة 16 غرزة. الآن هنا نقوم بإقفال غرزتين، ومن ثم ننشئ غرزتين جديدتين. هنا ننشئ الغرزتين بهذا الشكل ونكمل حياكة 14 غرزة. أيضا هنا نغلق غرزتين. ننشئ غرزتين جديدتين ونكمل حياكة 16 غرزة من الطرف الثاني. أنهينا الآن 11 سطر. لدينا هنا 50 غرزة. سوف نضيف إليها 12 غرزة ليصبح العدد 62 غرزة. التقسيم سوف يكون كالتالي: كل 4 غرز نضيف غرزة. الآن هنا بين الغرزتين سوف ننشئ غرزة جديدة بهذا الشكل. نكمل حياكة 4 غرز: 1 2 3 4. أيضا نكرر إضافة غرزة جديدة.
أنهينا سطر الإضافات وعدنا بسطر غرز خلف. نبدأ الآن بتطبيق الباترون. نمط الباترون عبارة عن 4 غرز أمام، اختصار غرزتين، ومن ثم أجورة. سوف نبدأ نحن في بداية السطر بغرزة الطرف، ومن ثم 3 غرز أمام، اختصار غرزتين، أجورة. طبعا الغرزة الرابعة سوف تكون في نهاية السطر كما هو موضح في الباترون أعلى الشاشة. نبدأ بغرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، أجورة، نهاية النمط. نكرر نمط جديد، 4 غرز أمام، 1 2 3 4، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، أجورة، نهاية النمط. أيضا نعيد تكرار 4 غرز أمام، اختصار غرزتين، غرزة أجورة. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. نبدأ من جهة اليسار في الباترون أعلى الشاشة. أولا غرزة الطرف، ومن ثم غرزتين خلف. الآن أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر نمط كامل، 4 غرز خلف، 1 2 3 4، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. أيضا نكرر نمط كامل، 4 غرز خلف، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. طبعا كما تلاحظون نهاية السطر سوف ينتهي لديكم بعد غرزة الاختصار بغرزتين خلف، ومن ثم غرزة الطرف. والآن ننتقل إلى السطر الثالث. نبدأ بغرزة الطرف، غرزة أمام واحدة. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، أجورة. نكرر بداية نمط جديد، 4 غرز أمام، 1 2 3 4، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار، ومن ثم أجورة، نهاية النمط. أيضا نكرر نمط جديد، 4 غرز أمام بهذا الشكل. ينتهي لدينا السطر بعد الأجورة ب3 غرز أمام، ومن ثم غرزة الطرف. ننتقل الآن إلى السطر الرابع، نقرأه من جهة اليسار في الباترون. يبدأ بغرزة الطرف، ومن ثم 4 غرز خلف. الآن أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر نمط جديد، 4 غرز خلف، أيضا أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. أيضا نكرر نمط جديد، 4 غرز خلف. طبعا نهاية السطر تكون من جهة اليمين في الباترون، تنتهي بأجورة، ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. أنهينا النمط الأول. نبدأ بنمط جديد في السطر الخامس. أولا غرزة الطرف، ومن ثم غرزة أمام، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. نكرر نمط جديد، 4 غرز أمام، 1 2 3 4، أجورة، أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. نكرر أيضا نمط جديد، 4 غرز أمام، أجورة، ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. وصلنا إلى آخر السطر الخامس، وينتهي ب3 غرز أمام،
ومن ثم غرزة الطرف. وننتقل الآن إلى السطر السادس. نقرأه طبعا من جهة اليسار. نبدأ بغرزة الطرف، غرزتين خلف، 1 2. اختصار غرزتين في غرزة واحدة بهذا الشكل. نغير اتجاه الغرز ونختصر من أسفل إلى أعلى بهذا الشكل. الآن آجورة. نكرر نمط جديد، 4 غرز خلف، 1 2 3 4. أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم آجورة نهاية النمط. طبعا ينتهي السطر السادس بغرزتين خلف. نبدأ الآن بالسطر السابع. أولا غرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3. الآن آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. نكرر نمط جديد، 4 غرز أمام، 1 2 3 4. آجورة، أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليمين. ينتهي السطر السابع بعد غرزة الاختصار بغرزة أمام ومن ثم غرزة الطرف. الآن السطر الثامن. طبعا نقرأه من جهة اليسار. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة بعد تغيير اتجاه الغرز بهذا الشكل. الآن آجورة، 4 غرز خلف، 1 2 3 4. نكرر نمط جديد يبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة. ومن ثم آجورة، 4 غرز خلف. طبعا نهاية السطر الثامن تكون ب4 غرز خلف. بعد الانتهاء من النمط الثاني نعيد تكرار النمط الأول. نبدأ بتقسيم السطر التاسع. غرزة الطرف ومن ثم 3 غرز أمام، 1 2 3. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار ومن ثم آجورة. نكرر أيضا 4 غرز أمام، 1 2 3 4. اختصار غرزتين في غرزة واحدة باتجاه اليسار ومن ثم آجورة أيضا. ينتهي السطر التاسع بغرزة أمام ومن ثم غرزة الطرف. أتممنا الآن حياكة 5 أنماط. نبدأ بالعد من هنا، 1 2 3 4 5. الآن سوف نختصر من كل طرف 10 غرز. نبدأ هنا باختصار 10 غرز في سطر الأمام.
نكمل الآن حياكة السطر. بعد الانتهاء من السطر ننتقل الآن إلى سطر الخلف، أيضا نختصر 10 غرز ومن ثم نكمل حياكة السطر. نكمل الآن أيضا حياكة السطر. بقي لدينا هنا 42 غرزة. نبدأ بالحياكة باتجاه الأعلى. في كل سطر نختصر غرزة. في سطر الأمام نختصر غرزة في بداية السطر، وأيضا في سطر الخلف نختصر غرزة في بداية السطر. طبعا يكون الاختصار بهذا الشكل، غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل حياكة السطر. أيضا في سطر الخلف نبدأه باختصار غرزتين في غرزة واحدة بهذا الشكل، ونكمل حياكة باقي السطر. ننتقل إلى سطر الأمام، أيضا نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل حياكة باقي السطر. الآن بعد الاختصار في كل سطر غرزة وصلنا إلى الأعلى، بقي لدينا 16 غرزة. نكمل حياكة نمطين كاملين بعدد 16 غرزة. الآن نكون قد أنهينا نمطين، 1 2. نغلق الآن القطعة هنا، ونكون قد انتهينا من حياكة القسم الأمامي. أنشأنا حزامين، كل حزام يتألف من 14 غرزة. عدد الأسطر 122 سطر. نمط الحياكة غرزة أمام غرزة خلف. ننتقل الآن إلى حياكة القسم الخلفي. نبدأ بالبازينة، وعدد غرزها 50 غرزة. نمط الحياكة أيضا غرزة أمام غرزة خلف. أولا نبدأ بحياكة 11 غرزة.
الآن في الغرزة 12 نبدأ بوصل الحزام بخط الخصر الخلفي. طبعا نجمع غرزتين مع بعضهما، غرزة من الحزام وغرزة من خط الخصر بهذا الشكل، نختصرهما في غرزة واحدة. الآن غرزتين، طبعا غرزتين خلف، أتممنا وصل الحزام الأول، انتهى لدينا الحزام بغرزة خلف. نبدأ بوصل الحزام الثاني ويبدأ بغرزة أمام. أنهينا الآن الحزام الثاني أيضا بغرزة خلف، نكمل حياكة 11 غرزة، نبدأ بغرزة أمام، غرزة خلف، وهكذا لنهاية السطر. بهذا الشكل نكون قد انتهينا من وصل الحزامين. نتمم الآن حياكة 10 أسطر. أنهينا الآن 11 سطر، لدينا 50 غرزة، سوف نضيف 12 غرزة ليصبح العدد 62 غرزة. نمط الإضافة: بعد كل 4 غرز نضيف غرزة. بعد سطر الإضافات وسطر غرز خلف، الآن نقسم نمط الباترون كما هو موضح في القطعة الأمامية هنا، ونتم حياكة 10 أنماط. بعد إتمام 10 أنماط نبدأ بالاختصار، من كل طرف نختصر غرزة. في سطر الأمام نختصر غرزة، أيضا في سطر الخلف نختصر غرزة. نتابع الاختصار ليبقى لدينا 16 غرزة. بعد ذلك نكمل حياكة نمطين كاملين وننهي القطعة. إذا نختصر بهذا الشكل غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل حياكة باقي السطر كما هو موضح في رسم الباترون. أيضا في سطر الخلف نختصر في بداية السطر غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل حياكة باقي السطر. انتهينا من حياكة القطعتين. الآن سوف نبدأ الخياطة من الأسفل.
بعد الانتهاء من وصل القطعتين نبدأ بإنشاء حفرة الفخذ. أنشأنا الآن 70 غرزة. نكمل حياكة 11 سطر بنمط غرزة أمام غرزة خلف. الآن نتم خياطة الطرفين ونكون قد انتهينا من السروال. سوف ننتقل الآن لحياكة التيشيرت. سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط أليزا ديفا، هو مخصص للأطفال، فتلة رفيعة. أيضا سأستخدم الإبر رقم 2 ميلي. أولا سوف أبدأ بإنشاء 80 غرزة. أتممت الآن حياكة 6 أسطر. ننتقل إلى السطر السابع، سوف يكون بنمط آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نبدأ أولا بغرزة الطرف، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر هذا النمط لنهاية السطر. ننتقل الآن إلى السطر الثامن، وهو سطر غرز خلف عادية. أتممنا حياكة 6 أسطر. الآن سوف نثني القطعتين على بعضهما بهذا الشكل، ونبدأ بجمع الغرز مع بعضها.
بعد الانتهاء من السطر نضيف 4 غرز إلى الياقة وهي غرز المرد. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. طبعا غرز المرد هنا تحاك غرز أمام، في كل سطر تحاك غرز أمام. نبدأ بالغرزة الأولى، الغرزة الثانية، الغرزة الثالثة، الآن الغرزة الرابعة. نضيف من غرز الياقة أيضا غرزتين، يصبح عدد غرز المرد 6 غرز. نكمل الآن حياكة سطر غرز خلف. بعد الانتهاء من سطر الخلف سوف نضيف أيضا 4 غرز من الطرف المقابل بهذا الشكل، تحاك أيضا غرز أمام. نبدأ بالغرزة الأولى، الغرزة الثانية، الغرزة الثالثة، الغرزة الرابعة. أيضا نضيف غرزتين من غرز الياقة، يصبح العدد 6 غرز وهي غرز المرد. نبدأ الآن بتقسيم الأكمام والخلف والأمام. أولا بعد غرز المرد 6 نبدأ بحياكة 9 غرز أمام. الآن هنا بين الغرزتين نضيف غرزتين وهي سوف تكون الزاوية الأولى. هنا تتم إضافة الغرزة الأولى، يصبح عدد غرز الأمام 10 غرز. أيضا نضيف الغرزة الثانية وهي سوف تكون تابعة لغرز الكم. نكمل الآن حياكة 18 غرزة غرز الكم. الآن هنا أيضا نضيف غرزتين وهي الزاوية الثانية، غرزة تابعة للكم، يصبح عدد غرز الكم 20 غرزة. الغرزة الثانية تابعة للظهر بهذا الشكل. نكمل الآن حياكة 24 غرزة غرز الظهر. الآن نضيف غرزتين وهي غرز الزاوية الثالثة، غرزة تكون تابعة لغرز الظهر، يصبح عدد غرز الظهر 26 غرزة. الغرزة الثانية تابعة لغرز الكم الثاني. نكمل الآن حياكة 18 غرزة وهي غرز الكم الثاني. وصلنا الآن إلى الزاوية الرابعة والأخيرة. ننشئ بين الغرزتين هنا غرزتين، غرزة تابعة لغرز الكم والغرزة الثانية تابعة للجهة الأمامية. الآن نكمل حياكة 9 غرز وهي غرز الجهة الأمامية،
زائد 6 غرز وهي غرز المرد. ننتقل الآن إلى سطر الخلف. غرز المرد 6 تحاك غرز أمام، ونكمل باقي السطر غرز خلف عادية. ننتقل الآن إلى سطر الأمام. نبدأ بغرز المرد. عدد غرز المرد كما قلنا سابقا 6 غرز تحاك غرز أمام. بعد ذلك نتم حياكة 10 غرز وهي غرز الجهة الأمامية. وصلنا الآن إلى الزاوية الأولى، زاوية الإضافة. نضيف الآن غرزتين، غرزة تكون تابعة للجهة الأمامية، يصبح عدد الغرز هنا 11 غرزة، والغرزة الثانية تكون تابعة للكم، يصبح عدد غرز الكم 22 غرزة بعد إضافة غرزة ثانية في الزاوية الثانية. أيضا هنا في الزاوية الثانية نضيف غرزتين، غرزة تابعة للكم وغرزة تابعة للظهر. نكمل الآن حياكة 26 غرزة وهي غرز الظهر. وصلنا الآن أيضا إلى الزاوية الثالثة، نضيف غرزتين ونكمل حياكة 20 غرزة وهي غرز الكم الثاني. وصلنا الآن إلى سطر الأمام. أتممنا حياكة 6 غرز وهي غرز المرد، و11 غرزة غرز الجهة الأمامية. الآن نضيف غرزتين في الزاوية الأولى. طبعا في كل زاوية نضيف غرزتين، لدينا في النمط 4 زوايا. هنا الزاوية الثانية نضيف فيها أيضا غرزتين، الزاوية الثالثة والزاوية الرابعة. الآن في هذا السطر سوف ننشئ فتحة أزرار. نبدأ أولا بحياكة 3 غرز. نغلق غرزتين، ننشئ الآن غرزتين، 1 2. نتابع حياكة باقي السطر. الآن نحن في السطر الخامس عشر، أيضا سوف ننشئ فتحة للأزرار ثانية.
أتممنا حياكة 19 سطر. الآن سوف ننقل القطعة إلى 5 إبر نمرة 2. الآن سوف نغلق الدائرة بجمع غرز المرد مع بعضها البعض بهذا الشكل، طبعا بسطر غرز أمام. ثبتنا ال4 زوايا بهذا الشكل. الآن سوف يكون نمط الحياكة سطر غرز أمام عادية. السطر الثاني سوف يكون سطر إضافات، في كل زاوية نضيف غرزتين. طبعا بعد حياكة 22 سطر باللون الأبيض، الآن سوف نضيف اللون الأزرق ونتم حياكة 11 سطر. السطر الأول باللون الأزرق سوف يكون سطر غرز أمام عادية من دون إضافات. هنا أتممنا حياكة الضلع الأزرق 11 سطر. الآن نعيد استخدام اللون الأبيض ونبدأ بسطر غرز أمام. أتممنا حياكة سطرين باللون الأبيض. الآن سوف نفصل الأكمام عن البدن. بهذا الشكل فصلنا الكم الأول. نثني القطعة الآن ونتم حياكة جهة الأمام. بعد فصل الأكمام
الآن لدينا عدد غرز الكم الواحد 50 غرزة، وعدد غرز البدن من الأسفل 112 غرزة، 56 غرزة من الأمام و56 غرزة من الخلف. نكمل الحياكة الآن باتجاه الأسفل. وصلنا الآن إلى نهاية التيشيرت. لدينا هنا 3 أقسام باللون الأبيض، كل قسم مؤلف من 22 سطر، قسمين باللون الأزرق كل قسم مؤلف من 11 سطر. نكمل الآن السطر التالي بنمط آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. بعد إتمام سطر الآجورة نكمل الآن حياكة 6 أسطر غرز أمام عادية. نثني الطرف الآن إلى الداخل ونبدأ بالحياكة بواسطة إبرة الخياطة. ننتقل الآن إلى الكم. نبدأ بحياكة 6 أسطر غرز أمام، سطر آجورة، أيضا 6 أسطر غرز أمام. انتهى الكم الآن ب8 أسطر غرز أمام عادية، سطر غرزة آجور، 6 أسطر غرز أمام. نثني الكم الآن إلى الداخل ونثبت الطرف بواسطة إبرة الخياطة. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الشرح. أشكركم على حسن المتابعة. انتظروني في الفيديو القادم. دمتم بخير.